داكشي غتقول لي التجاره، نقول لك علاش، لان دبر لي في المونتيف، اجي دبر لي في المونتيف. تضربها صاحبي، الله خصو يضربها بالرجوله. واحد حاط نص نص، وحده حاطه normal. اش تتسنى منهم؟ دخلنا عليك بالله، شو نص نص كي دايرة ضرب منها النص، نص نص ضرب منها النص، والاخرى normal ما خلات فيها والو. اش تتسنى منهم؟ المهم الخوت، réaction خفيف ظريف على سميرة الزايدي، صحفية ديال شوف تي في، اولا نقولوا الشوها تي في. كما شفتوا في البداية ديال الفيديو، خونا شنق عليها وكذا وكذا. اجي نعرفوا السبب علاش شنق عليها. بومبيها في السيفي. بومبيها في السيفي. لانني انا الحز ديك 5 سنين اللي ضربت طلعت لي في راسي. 5 سنين؟ اه، واخا انا دارنا تيجيبوا لي فلوس وكلشي. نسولك بصراحه، 5 سنين رباتك ولا رضعاتك؟ هي. خصو يضربها على هذا السؤال. ما خصهاش دابا هو تسولو ما بحال هذا مربيش. السؤال. بحال كتقول له انت راه ما مربيش، راه فهمتي، خصك تربى في الحبس. vrai. خصو يضربها ياك. خصو يعطيها. المهم بعدا عاوتاني حتى واحد ال plan. خصو يملس لها صاحبي. يا ويلي، خصو يملس ليها. دابا غير بغيت نفهم. تزيد تفهم نفهمك انا. علاش زعما ضروري خصنا نخلقوا شي جدل ولا بحال هكا شي نويطه ولا شي تخربيقه باش نقول لك علاش. واش هذه نديرو ال buzz. بكل بساطه. إذن جدل تساوي buzz، جدل زائد سميرة الزيني تساوي buzz. الزيني. زيني. مزيان. زياني. زيان. بالنسبة لي ماشي انا مازال عندي الجهد نضرب حتى 5 و10 و11، نقول لك. وما كي ما تبغيش لراسك. اه، علاش؟ لانني تقولبت في هذا المونتيف انا. علاش بعت. هذا راه خصو الحبس، هذا ما خصوش يخرج من الحبس. هذا واحد مازال عنده جهد، ما خصوش يخرج من الحبس، خصو يتسالى الجهد عاد يخرج من الحبس. راه كنعرف بان بنادم انه تيدوز الحبس كيخرج مردوع، ماشي تيخرج بنادم حاني الراس. هذا مازال عنده تيتربى. الجهد. هذا يعني ما مازال هذا. ترباش. ما عرفتش والله ما عرفت، كاين شي وحدين راه لا فله. وبعدا واحد الحاجه، هذا راه ما خصوش يبان في ال social media، بحال هذا اللي راس هذا وداك الاخر سميتو داك البومباني والدونداني، دوك اللي تيخرجوا من الحبس، دوك هما تيديروا concept ويعاودوا. دوك راه ما خصهمش، هذيك راه خص يوتيوب تحاربهم هذا. بالرجوله بالرجوله. يوتيوب خصك تحط فيه شي حاجة اللي غتفيد بنادم، فهمتيني؟ ودابا يوتيوب وقعت فيه واحد ال plan، هو ولات فيه التفاهة اكثر ما ولا فيه ال content، المحتوى، فهمتيني؟ المحتوى الجيد ولا بالرفع، فهمتيني؟ وبالنسبة لك دابا انت يا اخي ايوب، دابا انت راك تنشوفك شحال هادي، تنشوفك بعيني وكنتي كتعلم هادي تعلم هادي تعلم هادي، وكنتي درتي واحد ال concept، انا راك تنشوفك كنتي كتفيد عباد الله. شحال كتجيب ديال les vues؟ zéro vues، الا طلعتي طلع واحد 12 vues، واش فهمتي؟ 14. يعني في الاخر شنو كتقول؟ وكتضطر انك دير التفاهة مع امهم. ولاني فهمتيني، كون كان ما يبقاوش بحال هادو غادي حتى العقول ديال البشر غترقى وغتولي المعلومة غتولي عندها قيمه، فهمتيني؟ دابا هنايا شنو تيوقع؟ بلاص ما يرفه بنادم يرفه راسو بشي حاجة اللي غتفيدو، ولا تيرفه راسو بشي حاجة اللي كنقول تافهة جدا، بحال هاد المشاكل الخاويه، بحال هاد النماذج هادو تا هما. المهم خليها الله وخلاص. قرقوبي علاش؟ باش نعيش مع ولاد حي الريان، ولاد اكدا، ولاد كدا. دابا انت ولاد بعتي المخدرات. دابا هذا هدف. يقول لك بيع القرقوبي باش يعيش مع ولاد الريال، شوف. بنادم تينقي راسو وانت باغي شو الاهداف كي دايرين دابا. انت دابا ايوب غتنوض تبيع القرقوبي علاش؟ باش تعيش مع ولاد الريال، فهمتي؟ ماشي غادي plan plan. الراس خاوي ايوب، الراس خاوي. راس خاوي. باش تعيش مع ناس. انت عندك طوموبيل بي ام وميرسيدس، انا ديك l'essence. بلاتي. دابا انت عندك بي ام. دابا انت صاحبي، دابا انا وياك صحاب. عندك انت واحد بي ام تشاريه، فهمتي، بي ام ناضيه. غنمشيو لإفران نشوفوا الثلج انا وياك. راه ندير لك l'essence، ندير لك مازوت. ترى انا ندير لقبيلتكم كاملة l'essence. واش انت غتسنى مني ندير لك l'essence؟ وانا ندير لقبيلتكم وقول هذا. كاملة l'essence. وقول اخويا هذا هو، قول هذا. الا كانت عندي بي ام راه غندير لقبيلتكم كاملة l'essence، فهمتي؟ شو الراس كي داير؟ لا راسي. واش فهمتي؟ كان بامكانك انك دير هادشي بلا ما تبيع المخدرات. نزيدك واحد شويه، شو الصحافة ديال 4 ريال، شو الصحافة دابا حنايا ماشي صحافة و une fois جالس في بلاصة ما راه attaquer. حاطينها اخويا، شوف ماشي اي، شوف معايا راه شوف. شوه. شوف شوف. شوف. غير اسمعني. شوف. شوف. شوها توفي توفي. اويدا. فهمتيني؟ ماشي تي في، راه حاشا تي في. ماشي تي في. لا، توفي. توفي. يعني انا ما صحافة ما والو هادي، انت كصحفيه راه خصك attaquer السيد باش يعطيك وكذا. انت واش من نيتك؟ السيد راه ضارب 10 سنين د الحبس. هذا. واش تيدير عندها هنايا؟ واش تيدير هنا؟ محتوى. ما زعما شنو تيدير هنا؟ عرفتش، انا كنت عارف كون جمعت الفلوس ندير دار ديالي. دابا باقي كتستعمل القرقوبي؟ هي صافي، عفاني الله والعواشر دابا. هذا اول حاجه، هاد المصطلحات هادو ما خصهمش يكونوا، لان واحد الدراري، واحد الفئة ديال الدراري الصغار كتفرج فيكم، او لا يقدر يطلع على هذا الفيديو بالغلط ويكون هو اصلا ما كيعرفش بحال هاد المواد هادو اولا بحال هاد الاشياء من المخدرات، وجيتي نتيا عطيتي له بالمصطلح البين، فهمتيني؟ باين وواضح، غادي يمشي يقلب وغادي يعرف شنو هو داك العالم، ويقدر انه بحب الاستطلاع يبغي يتيستي. وانتم بلاصة ما تصلحوا الشعب، عطيتوا لواحد فرصة انه يقدر يمشي تيستي داك ال plan. حتى واحد حاط نص نص، وحده حاطه normal، اش تتسنى منهم؟ دخلنا عليك بالله، شو نص نص كي دايرة ضرب منها النص، نص نص ضرب منها النص، والاخرى normal ما خلات فيها والو، اش تتسنى منهم؟ ها؟ لا حول ولا قوة شو لا الا كادر بالله. كي داير، شو لا شو قهوة كي دايره، واش هادو داخلنا، اش تتسنى منهم؟ وتطلب من الناس. ما بقيتيش كتاجر؟ لا لا لا، صافي بعت من كل شيء. واش هذا سؤال؟ هذا ما شوف، ما قالت له واش ما بقيتيش كتاجر، قال لها لا. اذا حتى لهنا مزيان. دور عندي، دابا انت كتاجر في القرقوبي بين قوسين، حنا دابا راه حنا مباشر، انا وياك دابا راه حنا مباشر. واش مازال كتبيع قرقوبي؟ لا. زعما انت تقول لي ايه، زعما كنتي مازال كتبيع غتقول لي ايه، الاسئلة ديال 4 ريال. ماشي علاش الدمالج. وراه حاجة ثانية، شكون كتبيع غيقولها راه كنبيع، هذيك الخا هذه مثلنا. هاد خونا غير باش نفسر لك خصو يضرب غير هاد القضيه. باش نفسر لك با عبد الله علاش ممكن انه ما يكونش باقي كيتاجر، حقاش انه كان رجع تيدير تيك توك. تيدير تيك توك؟ آه. شنو كيدير في تيك توك؟ influenceur. شنو تيدير في تيك توك؟ influenceur. influenceur، مؤثر. هذا راه سور بلا influ. اي ممكن. ولا flu ولا سور. ياك؟ آه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كان من الناس ديال كبيس وكبيس. تا هو تيكبس. آه. مصيبة الحلال. المهم دوز حي. وثاني حاجه، اول واحد تيقول لي التجارة اخر مرة. سنق عليها. هز معايا خفوفك، يا ربي يطلق لها. يا ربي. يا ربي يزرد لها. امين يا ربي. يا ربي يصيفطها الرضا. امين. يا ربي يرسل هذاك. امين يا ربي. شي غتقول لي التجاره، نقول لك علاش، لان دبرني في المونتي، اجي دبرني في المونتي. تضربها صاحبي، المهم خصو يضربها بالرجوله، اقسم بالله. شي لا بغى يكون صاحبي، لا بغى يكون صاحبي ويدير لي licence ال BM ديالي، خصو يضربها. ضربها. صافي، سميتك. انت حنا ويا مباشرة. واخا مباشره، وحده اخرى هضر معاها. اصبر، اصبر. خويا هضر معاها، هضر معاها، انا العيب. تخلي السيد يهضر معاه، مالك اصاحبي؟ ترجع لكاميرتك. إيه، لا، سميتو. واش هو دقيقه، واش ما عمر شي واحد ما مخلقة ما والو، هذه عاد. خصو يضربو هذا. وشنو؟ ضربو حتى هو سرق. عطية حتى هو صاحبي الوجه. من السن. ولية ولية وهي ولية، علاش كتقول لي؟ ولكن علاش تقول لي انا ولي سمعني منك. اللي راه وليلي ماشي. bonne année هو، لاش تقول لينا bonne année؟ bonne année هو. نكمل معاك. دابا عبس، دابا انا وياه انت مالك؟ الله يهديك، كل عندنا في صافي، انا الشهر. غنكمل معاك. ولا ما جاش يطلق وهو وياها، وانت مالك؟ يلا وانت مالك؟ رجع الكاميرا راه الجوز هذا. يا ويلي. رجع تصور. سميتك والناس كتمثل وانت قطعتي لهم التمثيل، حشومه صح. وهاد اللقطة دي اصلا كان عليه يقلب الطبله، فهمتي؟ باش تبان واقعيه. باش تبان واقعيه. باش تبان زعما agressif. وما يحاولش يبتسم هو، فهمتي؟ بحال فيه الضحكة شي شويه. بولان. انت مالك دابا؟ حيد، خليها هي دابا تهضر. حيد حيد حيد. لا مسخوط. ممثل خاطر راه خصو يدوزو في السيت كوم ديال رمضان. انت الكمبوشيه تتعرف تمثل. يا ويلي، يا واش لا، هذيك محترفه، هذيك درجه الاحتراف professionnel. عندها واحد خصها تغني وتشطح. ويلي. اه والله العظيم، عندها واحد خصها تغني وتشطح حتى هي في البيران والملاهي الليليه. ياك؟ لحقاش البارة ماشي هو الملهى الليلي. شنو نمشيو؟ نرشوا عليها، نديروا لها تيراش رش. لا واجدي لا واجد. خصنا نبيعوا ال BM اللي يدير لنا هذا فيها l'essence. اه لا، ال BM عزيز عليا. صافي طلق. ماشي مشكل. أولاً. دابا عبس عبس. سير راه مخلص، سير. خليك. ما تشدوش العيالات بحال هكا. انا محسوبة مع العيالات هذه ايوب، عامل محسوبات. مع الرجال. لا، محسوبة مع ذاك الراس اللي طيب بالنسنس في جميله. كاين. كاينه ولا ما انت كاين؟ كاين. عطيني بان. وغير تصنت ليا. دار دابا ليزيدور مريحه الشاف. هذا اسمحي لي انفعال. انت لا كنتي ولد تقدم، حنا راه انا انا ولد ما بيضة. انا راه ما قطعتش وقلت ليه ما ودما تقطعش. بيضة. ما عمرك تشد مرة بحال هكا، حيت المراة خصك تحترمها. خشي. تقدرها. خشي. انا ما طلقلكش معاه. ياك ما بردناش جنون اخي ايوب، بحال هاد اللقطة خصو يطلق لها باليمنيه ويعاود لها باليسريه ويعطيها بالصريمه الصف. ما طلقلهاش. المهم الخوت، غير باش نفسروا لكم ال plan كامل. فسر لهم شي اخويا. كامل تمثيل، فهمتيني؟ ديروا لنا فهمتيني تخربيقه، ديروها لكم live وخلاوكم نتوما كتفرجوا فاش في التفاهة. وهما فهمتيني تيدخلوا واحد الفلوس من هاد البلانات هادو. هادي الشوها تي في. وشنو كتسناو دابا؟ دخلت عليكم بالله، يقولوا لي شنو كتسناو منها. انا تعصبت اصاحبي. سير عليك. والله الا تعصبت اخاي، كدا غير سير قطع علينا هاد الحلقة هادي. ياك. والله العظيم نوضي نوضي. خلاص هادشي الا بغيتو عصبتونا. آه، ايوب لا. صافي، حق الرب الاله الا السقال نشوفو مع صاحبي. Mais putain.